بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم ملاقو ربهم إنهم ملاقو ربهم إنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي اذكروا نعمتي اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم أنعمت عليكم أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين وأني فضلتكم على العالمين وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما واتقوا يوما واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا لا تجزي نفس عن نفس شيئا لا تجزي نفس عن نفس شيئا